السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غادي ندير معكم واحد ال glace، بصراحة كيجي اكثر من رائع بهاد نيسلي، وغادي ندير معاه هاد ال sachet هادي ديال ال glace. انا درت ال glace ديال الحامض وسكنجبير، وغادي ندير معاه ما نكملش نص لتر ديال الحليب في sachet، ويكون كلشي بارد. انا درت كلشي مسبقا في الثلاجة وصافي، وكنبقى نطربو. من بعد غادي نزيد معلقه ديال الحليب نيسلي، حليب يعني محلى وصافي، وغنبقى نطرب مزيان حتى كنمونطيه. كتبقاو تطربوا الا بغيتو ال glace ديالكم يصدق لكم زوين، ديروا كلشي مسبقا في الثلاجة. صافي ال glace ديالنا ها هو واجد. غدرت السلوفان في ال moule الطويل وغادي ندخلوه للثلاجه حتى كيبرد، وكنقدموه بالصحة والراحة وصافي. وكنزوقوه بالكراميل واللوز effilé. لوز effilé قليوه قبل ما تديروه، قليوه عاد ديروه فوق منه. بصراحة تيجي glace تيجي زوين ورائع بزاف. وان شاء الله مازال غادي ندير معكم glace ديال ال pistache وكما موالفه كندير معكم. وشكرا على المشاركة والمشاهدة.